بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه الله، ما بعد. أشكر الله جل وعلا الذي هيأ لنا هذه اللقاءات المباركة، وأسأل الله جل وعلا لا يفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل صالح متقبل مبرور. ثم أشكر الفرع الوزارة حرصهم واهتمامهم على نشر المحاضرات والندوات والكلمات، تقبل الله منا ومنهم. ثم أشكر الإمام المسجد والمنسقين في هذا الجامع المبارك جهودهم، وفقهم الله وسدد خطاهم. ثم أشكر لكم هذا الحضور، وفقنا الله وإياكم. وقد تأمدنا في هذه الليلة أن نبدأ، وفقنا الله وإياكم، قبل السنة الراتبة بطلب من الأخوة الكرام وفقهم الله، لأن الحديث في هذه الليلة حديث مهم، وقد نتجاوز الوقت ونختصره بإذن الله جل وعلا. عنوان هذه المحاضرة: لزوم جماعة المسلمين والحذر من الفرقة. لا يتخيل الإنسان قيمة هذا العنوان ولا قيمة هذه المحاضرة في هذا الزمن، ولا يتخيل أهمية هذا الأمر إلا إذا تأكد أنه في كل زمن يخرج من أخبر عنهم النبي صلى الله عليه وسلم دعاة الفتنة والشتات، من لا يحسبون حساب المستقبل ولا يفكرون في الأمة ولا في اهتماماتها ولا مكانتها. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم بحفظه. والذي يتذكر تاريخ المسلمين، بل يتذكر تاريخ النبي صلى الله عليه وسلم في عصر الرسالة ووقت نزول الوحي، عندما أراد مفسد من المفسدين وشرير من الأشرار أن يشتت جماعة المسلمين في ذلك الزمن، فجمعهم صلى الله عليه وسلم بكتاب الله وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. كان شاعر من شعراء اليهود في يوم من الأيام، وهي يرى تلك الألفة بين الأنصار في ألفة تاريخية واجتماع مبارك، إحن ذهبت وغيظ اختفى وقلوب تآلفت. فأتى هذا الشاعر المجرم يذكرهم بأيام الجاهلية والحروب التي بينهم، حتى أيقظ في نفوسهم حمية الجاهلية، وأيقظ في نفوسهم شيئا من الغضب، حتى قام قائم الأوس وقائم الخزرج وقال قائلهم: إن أردتم أن نعيدها جذعها أعدناها، يعني الحروب السابقة. فانطلق أحد الموفقين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره بالخبر، فأتى صلى الله عليه وسلم يجر رداءه مستعجلا حتى وقف بين الصفين صلى الله عليه وسلم، وهو الرحمة المهداة والنعمة المسداة، الذي تيقن أنه لا يجمع قلوب الناس إلا رب الناس، لا يجمعهم إلا الحي القيوم عز وجل. فوقف بينهم وقال: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. إذن اذكروا نعمة الله عليكم. وأقول في هذه الساعة: والله إن نعمة الاجتماع والأمن والأمان نعمة لا يعدلها نعمة. قد يتعرض المسلم في حياته إلى ما يضايقه أو ما يؤثر عليه أو ما لا يرتضيه، أو يحس في نفسه أن يرى هذا الواقع المؤلم، لكن هناك قضايا كبرى وأمور عظمى ينبغي أن ينضبط الإنسان بانضباط الشريعة، وأن يرجع إلى علماء عصره وفق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك وفقنا الله وإياكم. عندما وقف ذلك الموقف صلى الله عليه وسلم بكى الصحابة رضي الله عنهم الأنصار، وأخذوا يتعانقون وتذكروا هذه الكلمة: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة من؟ فأصبحتم بنعمته إخوانا. أسأل الله أن يجمع شملنا في كل بلاد المسلمين. ولذلك يقول الشاعر محمود غنيم في بيت من الشعر يتعجب ويرى قيمة هذا الدين الذي جمع الخصوم
بعدما وصلوا إلى الموت والهلاك، فيقول: من وحد العرب، وقد تكلم في آخر قصيدة يقصد بالعرب الإسلام المسلمين، من وحد حتى لا يبعد عن العنصرية، من وحد العرب حتى صار واترهم إذا رأى ولد الموتور أخاه. يقول: ما هذا، كيف اتحد القاتل وابن القتيل يعيشون سويا في أمن وأمان في شيء لم تعهده العرب من قبل، بل الثارات والقتل والغدر وما إلى ذلك. من وحد العرب حتى صار واترهم أي قاتلهم إذا رأى ولد الموتور ولد القتيل أخاه. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار، أي التفرق، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأقول يا أخوان، ولعل في المقدمة أو في هذا الكلام ما أركز عليه وفقنا الله وإياكم، كم من بلدان بلاد المسلمين حصل فيها ما حصل اليوم، تعيش الويلات. أسأل الله أن يفرج عنهم وأن يولي عليهم خيارهم وأن يصرف عنهم شرارهم وأن يسلط على من ابتلاهم وقاتلهم على كل شيء قدير. في يوم من الأيام كانوا مجتمعين ثم خرجوا وفعلوا ما فعلوا فحصل ما حصل، مع أن قد تكون عندهم النوايا سليمة، لكن حصل ما حصل وهم اليوم فيما هم فيه. أسأل الله أن يفرج عنهم. فأقول يا أخوان، نعمة الائتلاف والاجتماع نعمة لا يعدلها نعمة. ورسولنا صلى الله عليه وسلم تعرض لموقف في حياته صلى الله عليه وسلم ومع ذلك صبر، نظر للمستقبل صلوات ربي وسلامه عليه. عندما كان يكتب صحيفة الصلح، صلح الحديبية، قالوا: اكتب يا علي بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا: ما ندري ما الرحمن. قال: امحى يا علي اكتب باسمك اللهم. وهو يعلم صلى الله عليه وسلم أن الله هو الرحمن، ويعلم ذلك صلوات ربي وسلامه عليه، ويستجيب لبعض الأمور صلوات ربي وسلامه عليه حتى يمكن لدعوته صلوات ربي وسلامه عليه. ولذلك ينبغي المسلم كما قال صلى الله عليه وسلم في أيام الفتن: أدوا الذي عليكم واسألوا الله الذي لكم. أدوا الذي عليكم واسألوا الله الذي لكم. إذا احتاج الإنسان إلى شيء أو حق من حقوقه أو أمر فليسأل الله الذي لا إله إلا هو. واسمع عند هذا الكلمة: واسألوا الله الذي لكم، لا إله إلا الله. فالله جل وعلا هو العزيز وهو القوي وهو المفرج وهو الحي القيوم وهو ناصر المظلومين وهو الواحد الأحد وهو الفرد الصمد. أدوا الذي عليكم واسألوا الله الذي لكم. والله جل وعلا إذا رأى في أمة من الأمم رأى فيهم الصلاح والعبادة في أيام الفتن والرجوع إلى الله والخضوع لله مع ما يستنكرونه من المنكرات في قلوبهم، ثم يدعون الله جل وعلا، فإن الله سيفرج عنهم جل وعلا. أسأل الله أن ينصر دينه ويعلي كلمته. فنحتاج وفقنا الله وإياكم، وأنا أقول هذا الكلام نحن في زمن الدعوات، دعوات الفتن تتحرك بالليل والنهار عبر هذه الوسائل والتقنيات التي بين أيدينا وأمامنا. تتحرك تلك الدعوات بشتى من يتحرك بها، وتثار بشتى الإثارات في مجتمع عاش على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأتى هذا الانفتاح، وقد رأيتم ما رأيتم نتائج هذا الانفتاح. قسم من أبنائنا أصبحوا على الترهات والشهوات وعلى المغريات في صورة لم نشهدها من قبل، دليل أن الهجمة قوية، والهجمة أعظم مما كانت عليه. وكان هؤلاء القوم مجتمعات على الفطرة، نسأل الله أن يحفظهم بحفظه. سمعتم ورأيتم من تسلل من أبنائنا وبناتنا إلى بلاد الغرب معلنين الإلحاد والكفر. لا تتحدث عن هذا الهارب أو هذا المرتد، أسأل الله أن يتوب عليهم أجمعين، لكن تتحدث من وراء هؤلاء. أين تلك الأيدي الخفية التي تتحرك؟ الله يعلمهم ولا نعلمهم. أسأل الله أن يهتك سترهم وأن يفضح عوارهم وأن يرد كيدهم في نحورهم. أين كثير من أبنائنا الذين ذهبوا ضحية لهذه الأمور وهذه الأفكار المدسوسة المسمومة في مجتمع محافظ، في مجتمع عاش على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم في كل مكان. ولكن لما تظهر هذه الثغرات تعلم بأن هناك شيء يحدث
بأن هناك شيئا يحدث أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث كان يمر علينا ونتأمله، لكن لا نتأمله كتأملنا اليوم. عندما قال حذيفة رضي الله عنه وأرضاه: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فأتانا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: يا رسول الله، فهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قال: وما دخنه؟ قال: قوم يستنون بغير سنتي تعرف منهم وتنكر. فقلت: يا رسول الله، فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة على أبواب جهنم من أطاعهم قذفوه فيها. اللهم احفظني يا حي يا قيوم. أسأل الله أن يحفظ أبنائنا وبناتنا على كل شيء قدير. أسأل الله أن يحفظ مجتمعاتنا. والله يا أخواني ينبغي أن نكثر من الدعاء يا أخوان. يبكي المسلم في هذا الزمن عندما يرى غر من أغرار المسلمين في سن معين ينحرف، وما خفي الله أعلم. عندما يجد أبناءنا وبناتنا في الملاهي في مشهد لم نشهده من قبل يتعجب. لو سبر اجتمع بهؤلاء البنات والشباب بعد هذا الحفل وسألهم لماذا، ويجد عندهم الفطرة السليمة والتربية الأصيلة، ولكن يعني حصل ما حصل من الفتن. أسأل الله أن يحمينا وإياكم من الفتن. هذا الأمر يا أخواني يسعى، والأخطر من ذلك وهو الذي مضمون هذه المحاضرة أن يوحى بعد هذه الشهوات والشبهات والإثارات إلى أن يحول هذا المجتمع مثل المجتمعات المجاورة، مجتمع يترك عبادته واهتماماته ومتابعة الأخبار السياسية والأخبار العالمية، يصبح يذهب ويأتي معهم، أصبح مشتت الفكر، حتى إذا شتت فكره وأثير في يوم من الأيام وإذا به ليس له تلك القاعدة التي تركنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. وذلك ينبغي وفقنا الله وإياكم في أيام الفتن أن نكثر صلتنا بالله جل وعلا، وأن نكثر صلتنا بالحي القيوم عز وجل، وأن ندعو الله جل وعلا. فنحن مسلمون لا نرضى المنكرات، ولكننا ننكرها عبر القنوات المشروعة، ولا نرضى بمعصية الله، ولكننا ننكرها بطريقة شرعية تركنا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم. أنا أردت أن أبين لكم أيها الأحباب بعض الأمور التي تحاك لمجتمعاتنا. أسأل الله أن يحفظني ويحكم بحفظه، لكن أن يحكم مجتمعنا بحفظه ورعايته، حتى نرى يا أخوان على مستوى العالم الإسلامي مرت أمور كثيرة، منها محاربة المسلمين في تمسكهم بكتاب ربهم على مستوى العالم الإسلامي غير مجتمعنا هذا، بتشتيتهم عن كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. منها محاربة المسلمين تمسكهم بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأصبح يستهزأ بالمتمسك بالسنة. في بعض بلدان المسلمين يتحقق حديث النبي صلى الله عليه وسلم في آخر: يأتي على الناس زمان يعير المسلم بصلاته كما تعير الزانية بزناها. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم، وأسأل الله جل وعلا أن يفرج عن إخوان المسلمين في بلدان كثيرة وصل بهم الحال هذا الأمر. منها محاولة فصل الكتاب عن السنة، وهذا من أخطر ما نعيشه في هذا الزمن، وقد أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم في زمنه، اللهم صل وسلم عليه. يقول بعض الناس الأحاديث ما ندري إيش فيها ضعيفها من قويها، وهذا يعني ما ندري كيف نقلت لنا. أما القرآن فهو محفوظ. اسمعوا هذه الكلمات التي تنطلع الناس، يعني حديث، بس الحديث هذا حتى تجد من عامة الناس من يقول هذا الحديث، طيب يمكن الحديث هذا ضعيف، كلمات ما كنا نسمعها من قبل. يراد الفصل بين الكتاب والسنة حتى تضيع الأصل الثاني في التشريع، سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ونقول يا أخوان لأطمئنكم ولا تخبوا وراءكم، السنة جزء من الوحي،
فإن الصحابة لما كانوا يكتبون السنة قال بعضهم نكتب كل ما يقول الرسول، فوصل الخبر إلى نبينا صلى الله عليه وسلم فأمسك بلسان نفسه وقال وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إذا كان وحي يوحى فإن الله جل وعلا قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. القرآن حفظ بثلاثة أشياء. اسمعوا يا إخوان، أنزله الله على أمة الحفظ، جعله الله سهلا ميسرا، هيأ الله له في كل عصر حفظه، فالقرآن محفوظ. طب والسنة؟ السنة هيأ الله لها بحفظها علماء الجرح والتعديل رحمهم الله، حتى نخلوها نخلا فأزالوا تلك الأباطيل وتلك الشبهات حتى أصبحت نقية صافية. منهجنا والله الحمد سميت أمتنا أمة الإسناد. ما معنى أمة الإسناد؟ ما عندنا كما يقول بعض الفرق الضالة ذكر أئمتنا وعلمانا مقطوعة، عندنا عن فلان عن فلان عن فلان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولذلك سميت أمة الإسناد. أمة محمد أمة الإسناد، لها خاصية الإسناد أي الرابط بين الرسول صلى الله عليه وسلم وآخر الزمان بهذا السند المتواصل. ولذلك اخوان لابد أن تعلم بأن الله هيا حتى للسنة علماء الجرح والتعديل. الجرح من يجرحون في الرواه، هذا كاذب، هذا متهم، هذا ضعيف، ويصفون السنة. والتعديل هذا عدل ثبت ثقة، وفقنا الله وإياكم. فلا بد أن نعلم هذا في هذا الزمن. ثم لنعلم بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر في زمنه فقال اللهم صل وسلم عليه يوشك أحدكم متكئ على أريكته يقول ما وجدنا في القرآن أخذناه. يقول بيجي في آخر الزمان واحد تكي شبعان ريان ويقول ناخذ اللي في القرآن بس فقط. قال صلى الله عليه وسلم ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد والشكر. وأنا أتكلم عن هذا الكلام يا أخوان، وأنا لم يخاطب يا أخوان أهل السنة وجماعة تقبل الله منا ومنكم، مؤمنون ثابتون الله يثبتنا لكم على دينه وعلى سنة نبيه. لكن أصبح بين أيدينا من أجهزة، بين أيدينا يا أخوان من القنوات ما ضللت أبنائنا وبنات. شككوا يا أخوان، وناس مجتمعان يسألون هل أصلي في المسجد أم في البيت؟ ما كانت هذه الأسئلة سابقا عند أسلافنا وعند عوام المسلمين، اختلافات هل هذا واجب أم محرم. أصبحوا الآن يناقشون في بعض الواجبات وبعض المحرمات. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. الشبهات والغزو الفكري إذا دخل إلى عقول أبنائنا فهذه مصيبة. ولذلك وفقنا الله وإياكم مما فعله الأعداء تشكيكهم في صحة تعاليم ديننا، ونحن واثقون جميعا وينبغي أن نراجع أنفسنا وأن نعلم بأن هذا المنهج الذي نعيش عليه منهج أهل السنة والجماعة، هو الذي وضعه والله الذي لا إله إلا هو، الذي يعرف ماضي الأمة وحاضرها ومستقبلها. أفي الله شك سبحانه جل وعلا. والذي درس هذا المنهج هو الرسول صلى الله عليه وسلم، والذي نقله لنا علماء أمنا من الصحابة هم بعدهم رضي الله عنهم وارضاهم. ويقول صلى الله عليه وسلم يحمل هذا الدين من كل خلف عدوله. يبقى هذا الدين كما أخبر في حديث ثوبان رضي الله عنه في صحيح الإمام مسلم ولا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة. الله يبقى الحق يا أخوان ويجعل له من ينصره. لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرهم من خذلهم ولا من خالف حتى يأتي أمر الله. إذن سيبقى الحق ظاهر. إنما الذين يذهبون هم من يتراجعون على الحق. عبر الرسول بتعبير من أبلغ التعابير صلى الله عليه وسلم في تنافر الناس، ويبقى الحق مهما بقي ويتنافر الناس عن هذا الدين. نسأل الله أن يثبتنا على دين. قال صلى الله عليه وسلم ريح الإسلام دائرة فدوروا معها حيث دارت. من طبيعة الريح الدوران. كل إسلام يمر بنصر وعز، وقد يمر بفترات من الضعف، لكن كن مع الإسلام وعلى منهج سيد الأنام صلى الله عليه وسلم، والمستقبل بيد الله. من الناس الآن يا أخوان من يقودها ألمه حسرة على الواقع وعلى مآسي المسلمين وعلى ما يحدث من تجرؤ أهل الفسق والشر والفساد، أنه يتحمس ولا يعلم بأن هذا الأمر كما قال الله جل وعلا ولو شاء الله ما فعلوه، ويعلم بأن الأمر بيد الله الذي لا إله إلا هو، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وأن الأمر في المستقبل كما قال الله والعاقبة للمتقين. والله يا أخواني يا آية في كتاب الله في سورة القصص
عندما قال الله جل وعلا، أو في سورة أخرى عندما قال الله جل وعلا في سورة الأعراف، عندما قال موسى عليه السلام لقومه، قال بعد ما مر بهم شيء قضى على الرسول والرسالة والحق في طغيان تاريخي لم يعرف مثله، عندما قال يا موسى أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد ما جئتنا، أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد ما جئتنا، ما تغير شيء. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ثم قال بعد كما حكى الله عنه، قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لمن؟ إن الأرض لله يورثها من؟ يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. الله يجعل العاقبة للمتقين. فالمسلم يا أخوان مهما مر عليه فليتذكر لسنا أول أمة تبتلى ولا أول أمة، بل يمضي التاريخ ويبقى متمسكا بكتاب الله وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولا يأخذ بعض الناس الحماس حتى يعني يخرج عن طوعه أو يتكلم بألفاظ أو يعني يحاول يبث فرقة أو شيء، بل أسأل الله أن يجمع هذا البلد على طاعته وعلى كتاب ربه وعلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يجمعكم على الهدى. فوالله ما صبر مجتمع إلا فرج الله عنه ولا إلا قبلها الله جل وعلا ووفق، أسأل الله لكم التوفيق والسداد. أقول يا أخوان نحن في مجتمع يعني تبث عبر قنوات عدة وكأن الشغل اشتغل هذا البلد. قد تحصل أخطاء تحصل أمور، لكن يا أخوان تبقى الشغل الشاغل يكون هذا البلد هو ماذا يريدون. أسأل الله أن يحفظنا ويكون بحفظه. نحن أمة لا نحتاج لتوجيه أحد، نحتاج لتوجيه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والرجوع للعلماء الربانيين الراسخين، علماء أهل السنة والجماعة الذي يقول عنهم بعض الناس علماء الحيض والنفاس، علماء كذا. كلمة من عالم راسخ تكشف غمة كاملة. وعلماء الأمة في أي زمن لا يختارهم الله إلا كما قال يحمل هذا الدين من كل خلف عدوله، زكاهم الرسول صلى الله عليه وسلم. فهم أعدل الناس في كل زمن، وإن ظن بعض الناس أنهم غافلون أو نائمون أو متناسون فقد أخطأ الظن، بل لعل عندهم القضايا والأمور ما نسأل الله جل وعلا أن يسددهم وأن يوفقهم وأن يحفظهم بحفظه على كل شيء قدير. مما تحارب به أمتنا في هذا الزمن وفقنا الله وإياكم التشكيك في صلاحية هذا الدين لهذا الزمن. وهذا يا أخوان مما جعل من أجيالنا الآن يا أخوان، لماذا يجد بعض أجيالنا مستخف بدينه بسنة نبيه، مستخف بالعلماء، مستخف بأشياء كثيرة من هذه السموم التي يتوقع أن تمسك بدينه في زمن الحضارة زمن العولمة أنه تخلف. من قال لك أن المناهج الوضيعة الأرضية التي وضعها البشر أشرف ما وضعه محمد الله جل وعلا على يد رسوله صلى الله عليه وسلم؟ بعدين يا أخوان نحن الآن نعتقد أن نسجد لله وندعو الله ونتوجه. إذن القوة العظمى عند من؟ ولله العزة ولرسوله المؤمنين. يعني يا أخوان سبحان الله، إن تمسكنا بديننا خذلنا، وإن تنازلنا عن ديننا وصرنا، بل لا بد أن نفهم وألا نشك في جزئية من جزئيات ديننا. بل إن تساهل المسلمون في إيضاح الحق ونشر الدين وتعاليمه فليس الخلل في ديننا، إنما الخلل في من لم يبلغه. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان بين هجانا. منها وفقنا الله وإياكم بث بعض الدعايات ضد أهل السنة والجماعة في هذا الزمن، نسأل الله يجيرنا وإياكم. ونحن في نظر العالم بلاد التوحيد، بلاد الأصالة، بلاد الرسالة، بلاد المكانة، وناس من يقذف تلك الشبهات. القدح يا أخوان في الشيخ محمد الوهاب رحمه الله، القدح في الدعوة السلفية، القدح في علماء هذا البلد، كلمات تسمعونها وتصوير. من رأى يا أخوان في هذه القنوات يرى شيء يتنكرون فيه للماضي العريق في نشر هذه العقيدة ونشر هذه الدعوة ونشر هذا الخير، نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. فينبغي وفقنا الله وإياكم أن لا ننظر لهؤلاء الذين يشوهون هذه الدعايات، بل نبقى على منهج كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، وأن نثق ثقة في علمائنا. أسأل الله جل وعلا أن ينصر دينه ويعلي كلمته. منها وفقنا الله وإياكم
الحرب النفسية اللي توجه للمسلمين في هذا الزمن بث روح اليأس والوهن والضعف، نسأل الله يجيرنا وإياكم. وأنا قلت قبل قليل ما دام الإنسان متمسك بالقوة المعنوية للارتباط بالله فمن يخذلك؟ سبحان الله العظيم. الله يقول جل وعلا في شدة الأزمة التي وقعت على الصحابة رضي الله عنهم في معركة أحد، الرسول مجروح والصحابة مقتولين وشوهت الجثث والمدينة يبكون. يعني شيء يا أخوان، لو قال واحد يا أخوان خلاص يعني على ما قال المنافقون انتهى الإسلام واضمحل أمر محمد، يعني شيء شدة المأساة. ومع ذلك يأتي القرآن يقول ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أن يمسسكم كرح فقد مس القوم كرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. إذن الله يبين لهم في تلك اللحظات أنكم يشهدون، والرسول يبين منهجا عمليا صلى الله عليه وسلم. بعد هذا الجروح يقوم أبو سفيان اعلوا هبل لأن العزة ولا عزة لكم يوما بيوم والحرب سجال، تحطيم مع معنويات، يعني مع الجروح جرح المعنويات وتحطيم النفوس. فيقوم صلى الله عليه وسلم وهو مجروح اللهم صل وسلم عليه يقول أجيبوه. فماذا نقول يا رسول الله؟ قال قولوا الله أعلى وأجل، قولوا الله مولانا ولا مولى لكم. شوف الكلمات، الله أعلى وأجل من كل غاز أو مجرم، الله أعلى وأجل من كل شر، الله أعلى وأجل سبحانه. وقال أيضا لنا العزة ولا عزة، قال الله مولانا ولا مولى لكم، يكفي أن المؤمنين مولاهم والله الذي لا إله إلا هو. وعندما وصل الأمر إلى قال يوم بيوم الحرب سجال، يعني قتلنا 70، يقول 70 في بدر و70 في أحد، ظن الأمر مقاضاه. قال عمر رضي الله عنه لا سواء، قتلانا في الجنة وقتلاكم في النار. هذه إجابة عجيبة. يقولون نقلتونا فين؟ عندما قلتونا فين رحنا كالذين في قليب بدر إلى النار كما أخبر صلى الله عليه وسلم. لا بل نقول الجنة ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فكلمات الواثق بالله، أسأل الله أن يوفقنا لكم لطاعته. منها وفقنا الله وإياكم ما يحارب المسلمين هذا الزمن من تمجيد العقل. تمجيد إيش؟ يعني بالعقل كذا. بعض الناس يقول يا أخي بالعقل كذا، طيب يا أخي إيش الفائدة؟ فكر بعقلك، ما وراء. وعندنا يا أخوان انتبهوا لهذا النقطة اللي أذكركم، انتبهوا الله يوفقكم. عندنا عقل وعندنا شرع. نزلت الشريعة بأشياء غيبية لا يدركها عقل الإنسان، لكنها أمر بالإيمان بها وتحقق في الدنيا أشياء لم يكن يتخيلها العقل لكنها كانت حقيقة. فينبغي لكل إنسان يعرف أن العقل محدود وتفكيره محدود، لكن الشريعة واسعة. فلا نرغم النقل للعقل بل نرغم العقل للنقل. بمعنى النقل هو الكتاب والسنة، أن إذا شيء ما أدركته عقولنا فليس معقول، يعني ليس لا يوجد أو مستحيل. اسمعوا هذا المثال يا أخوان. لما أسري بالرسول صلى الله عليه وسلم سرى من ليلة مكة إلى بيت المقدس، وأخبرهم قال قريش خلاص الآن فرصة، ذهبوا إلى أبي بكر الصديق. يعني مثل ما نقول الآن في واقعنا جاب الطامة محمد مثلا، قال يا أبو بكر اسمع ماذا قال صاحبك. سرى من مكة وذهب إلى بيت المقدس ورجع من ليلة، ونحن نضرب أكباد الإبل شهر كامل حتى نصل إلى بيت المقدس. فقال أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه اللهم ثبتنا على دينك وعلى سنة نبيك. قال إن كان قاله فقد صدق، إنني أصدقه فيما أبعد من ذلك في وحي السماء. كم السماء الوحي أصدقه في كيف؟ الآن يا أخوان كم تأخذ الطائرة من جدة إلى الأردن الآن؟ جزء من الليل ولا جزء بسيط. إذن شيء كنا نتخيله إيش؟ العقل ما يصل. الآن لو قال لك قبل الأجداد الله يرحمهم أجلس في تندحة مثلا هنا ويكلم كولتك من الدمام، مستحيل. كيف هذا؟ ما فيه. الآن أصبح الأمر إيش؟ فعقلياتنا محدودة، قد لا نفكر في كن هذه الشريعة أو عمقها. لكن عندنا كما قال الله في سورة البقرة يؤمنون بالغيب، والذين يؤمنون ما أنزل إليكم ما أنزل من قبلكم بالآخرة هم يوقنون. إيمانك بالغيب هذا اللي يجعل لك إيش؟ نسأل الله يجعلنا موفقين. وذلك لولا إيماننا بالغيب، إيماننا بالجزاء، إيماننا يا أخوان بالعقوبات، ما صلى المصلي ولا عبد الله.
يصلي خوفا من الله، رجاء ما عند الله. هذه يا أخوان الأشياء اللي وفقنا الله وإياكم. أما تمجيد العقل بالعقل، العقلانيين نسأل الله يكفينا وياكم شرهم على كل شيء قدير. منها وفقنا الله وإياكم إحياء البدع في هذا الزمن في كثير من بلدان المسلمين، حتى يخيل لأبناء المسلمين هذه والشريعة هذه السنة، وهذه مصيبة نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. بل ينبغي المسلم، وأقول يا أخوان ليس كل ما يعرض يشاهد. كثير من أبنائنا الآن يا أخوان في أيام البدعات الرافضية يتابع القنوات الرافضية. ترى يا أخوان تأثر على عقول أجيالنا. الرسول صلى الله عليه وسلم لما رأى عمر يتصفح صحيفة من التوراة غضب صلى الله عليه وسلم، ورقة من التوراة وجدها مع يهودي، أخذ يشوف ايش فيها، بس يعني من باب حب الاستطلاع، فغضب صلى الله عليه وسلم وهو عمر. قال متهوكون بعد يا ابن الخطاب، والله لو أن موسى حيا ما وسع إلا اتباعي، والله لقد جئتكم بها بيضاء نقية، اللهم صل وسلم عليه. معنى هذا الكلام ما كل قناة مشبوهة، ولا ما كل ما يعرض يشاهد، ولا كل ما يقول يسمع، ولا كل من عنده أفكار صاحبة، بل كن على إيش؟ على المنهج الذي أتى به الرسول صلى الله عليه وسلم. الله يثبتكم على سنة الله، على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. منها يا إخوان في هذا الزمن محاولة حصر العبادة أو الإسلام في العبادة، وهذا كثير من بلدان المسلمين يكون الدين في العبادة بس، ليس له دخل في شؤون الحياة. وما علموا أن الذي وضع هذا الدين هو الله الذي جعله شامل لجميع نواحي الحياة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إن جيت في العقائد موجود، إن الدين عند الله الإسلام. إن جيت في العبادات وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. إن جيت في المعاملات يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. إذا جيت في السلوك والأخلاق ولا تقربوا الزنا لو كان فاحشة وساء سبيلا. جيت في الحدود والكفارات وقال الله جل وعلا لكم في القصاص حياة. كل مجالات الحياة شملتها إيش؟ الشريعة. نسأل الله أن يوفقنا وياكم. ونقول هذا الكلام يا إخوان، ترون عشنا فترة من الفترات اللهم لك الحمد، لكن ترون أجيالنا الآن يا إخوان ما تأصل فيهم هذا العلم. طلابنا الآن في المدارس في حصص التوحيد والفقه، هل هم طلابنا السابقين يستمعون للتعليم صح؟ يفاجئك طالب في عمق الحصة، لو سمحت يا أستاذ كم بقي من الحصة؟ متى تخلص الحصة؟ يعني كأنه يشعرك إن أصلا ما هو معك تفكيره فين. نسأل الله أن يحفظ وياكم. فكيف إذا أخوان ما تأصل هذا الأمر، ثم جت هذه الشبهات وهذه الدعوات الضالة وهذه الأمور، دعوات التفرق ودعوات الشر، كيف يكون حال المسلمين وحال أبناء؟ نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. فأقول وفقنا الله وإياكم، ينبغي أن نكون في هذا الزمن على ما تركنا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم في 3 أشياء وفقنا الله وإياكم: تثبيت العقيدة، معرفة الشر وأهله، تغيير البيئة اللي يعيشها المسلم. بمعنى الأمر الأول تثبيت العقيدة، أن يكون عندك صفاء في عقيدتك الوحدانية المطلقة. الأرزاق بيد من؟ بيد الله. والآجال بيد من؟ والمستقبل بيد من؟ إذن كل أمور بيد الله الذي لا إله إلا هو. توحيد إيمان عندك، هذه الوحدانية المطلقة. الأمر كله بيد من؟ بيد الله الذي لا إله إلا هو. باختصار عندنا مرغوبات وعندنا مرهوبات، شيء نبغاه وشيء نخاف منه، كلها بيد الحي القيوم عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم لابن عباس: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لا ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك لا يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. إذا كان الأمر كله بيد من؟ مستقبلك اللي أنت خايف منه بيد الله، رزقك اللي أنت خايف عليه بيد الله. وذلك الله جل وعلا: وفي السماء، ما قال في الأرض تخاصمون عليه الناس، وفي السماء رزقهم وتعدون. ولو أن شخصا هرب من رزقه لتبعه الرزق كما يتبعه الأجل. قال صلى الله عليه وسلم: إنها لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. الله يحفظنا وياكم بحفظه. هذه العقيدة اللي رسخها الآن يا أخوان، أصابنا هزة الآن يا أخوان من ماديات، خوف على المستقبل، خوف على الأولاد. صح، ابذل الأسباب واستعن بالله جل وعلا وابذل ما أنت فيه،
تسبب بالتجارة بالوظيفة، وفق الله جل وعلا، لكن لا تصلك إلى الانهزامية. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. بل الأرزاق بيد الله. حتى اليوم يا إخوان من أبناء المسلمين من حدد النسل في طفلين. ليه؟ منين يأكلون؟ منين يعيشون؟ يلا الحياة صعبة. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. الله يرحم أجدادنا. تذكرون اللي يذكرون زمان أيام السيارات البوكسات هذه، تزاورون الأقارب، تفتح الأبواب تكون أبواب طوارئ، ينزل 10 عنده و10 عند 20 أسرتين فقط. يسألهم فين؟ قال رزقهم على الله. كيف يعيشون؟ قال لهم الله الذي لا إله إلا هو. يعني شوف عقيدة العوام. وناس الآن مثقفين تحصلوا زوجته قدام مربط ثنين ورا بالحزام، قال يا رجال يلا ثنين يلا نعيشهم. الله جل وعلا يقول ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم، ولا الثانية نرزقكم وإياهم. إذا رزقهم على من؟ نسأل الله أن يرزقنا يكون العقيدة الصحيحة. الأمر الثاني هو معرفة الشر. الآن يا أخوان نحن نعلم هناك دعاة شر، هناك غزاة، هناك يا إخواني ناس مدسوسين في المجتمعات، هناك دعاة ضلالة، هناك يا إخوان من يبثون الفرقة. هناك لابد يكون عندك وعي مما تعلمت كتاب الله وسنة الرسول. كيف يكون وعيك؟ الحذر. يقول الشاعر عرفت الشر ما عشان يدخل فيه، عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه. هذا المعنى. لما يكون عندك وعي اللهم لك الحمد. الآن عندنا وعي اللهم لك الحمد الشكر. هذه المخاطر، المخدرات، المسكرات، الدعوات الضالة، الدعوات المنحرفة، دعوات الشبهات والشهوات، عارف ان هذه الدعوات ايش؟ عندنا حذر. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول للصحابة ما بالكم يفعلون كذا وكذا، كان يحذرهم مكائد اليهود وحيل المنافقين. اللهم صل وسلم عليه. تحذيرهم. الأمر الثالث تغيير البيئة. ما معنى تغيير البيئة؟ هذه اللي تحتاجها في أيام الفتن وفقنا الله وياه. إيش تغيير البيئة؟ لا تنتقل من بلدك فأنت في بلاد التوحيد ولله الحمد، لكن غير مقروءاتك، مسموعاتك، مشاهداتك، جلسائك. بعض الناس يا إخوان على نمط ماشي على مشاهدات معينة وتدخل لقلبه يعني فترة حتى يحصل له الانحراف. بعض الجلساء يا إخوان يجيب لك أفكار سامة، أفكار خدامة. يعني اختر جلسائك وفقك الله. الكتب يا إخوان خير الجلساء هجرناها في الأدراج. خير جليس القرآن الكريم هجرناه، نسأل الله يحفظنا وياكم. النور والبيان والبيان البراء. الآن يا إخوان عندكم في الجوال هذا من علماء أهل السنة والجماعة، العلماء الراسخين، تفتح تحصل لك سبحان الله ما يشفي الغليل. والله يا أخوان عندكم الآن الشيخ الفوزان له دروس عجيبة ما شاء الله تبارك الله في شرح دروس الفتن. يعني تدخل سبحان الله كأنه تستنير بصيرتك لما تجمع العالم الرباني لتعلم من كتاب الله وسنة رسوله ورسوخ في العلم سنوات، تجد الأشياء اللي تحس أنها تكشف الغل وتكشف يعني ما عندك من الأشياء اللي تشتبه عليك. وفقنا الله وإياكم. فأقول يا إخوان تغيير البيئة أنك تغير بيئتك في مسموعاتك، مقروءاتك، مرئياتك. بعض الناس سبحان الله تحصل يستعرض كل شيء ويدخل على بعض القنوات المشبوهة والقنوات الغازية والقنوات الشبهات الشهوات، يقول هذا حب استطلاع. أنا الحمد لله أنا واثق من نفسي. إذا جاك هذا العلم جاك الشيطان يقول لك أنك واثق من نفسك، فتذكر كيف رد الرسول على عمر وهو واثق من نفسه. عمر الرسول قال استرسل اقرأ التوراة، قال وقف. طب عمر رضي الله عنه قوي إيمان، والمدينة البيئة مأمونة والمرجعية موجودة الرسول صلى الله عليه وسلم، مع ذلك قال لا. فنحتاج وفقنا الله وإياكم إلى نغير الإنسان بيئته، مقروءاته، مسموعاته. وفقنا الله وإياكم. حقيقة أخوان حددوا لي وقت الله يوفقكم الأخوان إني أنتهي قبل صلاة العشاء، قالوا على أساس وضع الناس وأمور الناس، لكني حقيقة أختصر الحديث يا أخوان فأقول نحتاج في هذا الزمان هذا البلد أن يكون في قلوبنا مسألة حب الاجتماع والألفة، وهو أصيل من ديننا. الرسول لما وصل المدينة أسس 3 قواعد: ربط الأمة بالله، والأمر الثاني الإخاء بالمهاجر والأنصار، والأمر الثالث إيش؟ تحديد علاقة الأمة بغيرها من الأمة. اللهم صل وسلم عليه. وذلك نحتاج إلى أصل الأخوة الإيمانية، أصل من أصول ديننا. نسأل الله يثبت لكم على دين وعلى سنة نبيه. ونحتاج يا أخوان ما أتكلم عن وضعنا الآن بين الآن مشاكل الجيران، مشاكل الأرحام، مشاكل يا أخوان خلوا نظرتنا بعيدة. يعني الآن يا أخوان السهام ترمى لهذا البلد من كل ناحية، باقي نختلف حين بيننا. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. والله الذي لا إله إلا هو
لو تعلمون مخططات الأعداء في كل ناحية لتشتيت هذا البلد ولسلخ هذه الوجوه الطاهرة من دينها بعدهم صرف عن والله لو تعلمون يا أخواني يتهول الإنسان، لكن أسأل الله أن يرد كيدهم في نحورهم، وأسأل الله أن يحقق فيهم قول الله جل وعلا: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. الآن نحتاج وفقنا الله وإياكم إلى يعني تأصيل هذا الأمر في أخوتنا الإيمانية على مستوى الأفراد والجماعات. يا أخوان، لما ترى المنكرات تتأثر تتألم. الإنسان يا أخوان يسعى، يعني يتصل بعالم، يسأل عالم، يوصي عالم، يتجه لعالم العلماء يناصحه، والعلماء يناصحون وفقهم الله بهذه الطريقة، يعني الطريقة الشرعية التي تركنا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم. نحن أمة متماسكة، أمة مترابطة. وكم مر على التاريخ من دعاة فترة يريدون الحق وأخطأوا الحق. علي بن أبي طالب رضي الله عنه في زمن الخوارج خرجوا علي رضي الله عنه وأرضاه يسبون علي بن أبي طالب رضي الله عنه ويتكلمون عليه، حتى قال قائلهم: يا علي، انتظم الناس في عهد أبي بكر وعمر وما اختلفوا إلا في عهدك. قدام أمام الناس تكلم في صحابي من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، الخليفة الرابع من آل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني رجل صاحب الفصاحة والبيان والشجاعة. فاسمعوا الرد يا أخوان، الرد المفحم. فقال علي رضي الله عنه: انتظم الناس في عهد أبي بكر وعمر لأن الرعية أنا وأمثالي، واختلف الناس في زمني لأن الرعية أنت وأمثالك. رضي الله عن الإمام علي. إذا نحتاج الإنسان يا أخوان وفقنا الله وإياكم أن يكون على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن يحاول يكون يلزم أهل السنة والجماعة، وأن يصبر على دينه وعلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يذم الفرقة وفقنا الله فرقة سواء على مستوى الأسر أو المجتمعات أو على مستوى الدول، بل نقرأ كما قال الله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صلى الله جمعنا وياكم على الهدى إنه على كل شيء قدير. نحتاج هذا الأمر وفقنا الله وإياكم، ونحتاج إلى الصبر. كم بقى على ذلك يا شيخ؟ كم بقى يا شيخ على ذلك؟ إذن يا أخوان نكمل، الله يسلم، لأنه أحد الأخوان قال لو تكمل قبل العشاء، لكن إيش رأيكم نكمل الربع ساعة دي؟ الله يوفقكم، صلى الله يتقبل منا ومنكم. فأقول يا أخوان الله يوفقكم ويسر أموركم، لا تحصل الفرقة والشتات إلا إذا تمكنت الفتن من القلوب. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. وكثير من المجتمعات اليوم يا أخوان غواة اللهاه، غاو على الحق ولاهي في حياته، وهو من أسرع ما تصطاده الفتن. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. ومن مجتمعاتنا الغفاة، يعني غافين ومتناسين، يعني يتشربونها يعني غافل لا في عبادته ولا في تمسكه، حتى يصبح من يوم من الأيام، نسأل الله أن يسترنا وإياكم، يصبح يتجه مع أي اتجاه ويسوقها أي فكر أو أي اتجاه بغير ما يشعر. نسأل الله يثبتكم على دينه. ولا يبقى على هذا الأمر إلا من تمسك يا أخوان بالعلم الشرعي. تقبل الله منا ومنكم. الآن يا أخوان في جوالاتنا، الآن يا أخوان جوالاتنا كلمات للعلماء رائعة جدا في زمن الفتن. سبحان الله. يحتاج المسلم أن يتجدد إيمانه، وذكر فإن الذكرى تنفع إيش؟ تنفع المؤمن. تقبل الله منا ومنكم. نرجع لهذه المراجع العلمية وأن نتمسك بها، ثم أن نكثر من العبادة والدعاء في هذا الزمن. العبادة في الهرج كهجرة إلي، أي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. الهرج يا أخوان كثرة الفتن والقتل ما يحصل في هذا العالم اليوم يا أخوان. نحتاج إلى أن نرجع إلى الله الذي لا إله إلا هو، لأن الله إذا رأى الأمة مقبلة عليه وصابرة وتدعوه فإن الله يفرج عنها جل وعلا. يقول: لو أن الناس إذا ابتلوا صبروا لفرج الله عنهم ولكن يستعجلون فيكلهم الله إلى أنفسهم. الله لا يكلنا إلى أنفسنا يا أخوان. فنحتاج وفقنا الله وإياكم إلى هذا الصبر والمصابرة على ديننا وعلى سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. عندنا في هذا البلد المبارك وفقنا الله وإياكم ما يعيشه المسلم في هذا البلد من أمن وأمان ورخاء وعلم وتوحيد وخير. هذا ينسب فضله إلى من؟
إلى الله الذي لا إله إلا هو. يقول الله جل وعلا: وما بكم من نعمة فمن الله. إذا ما دام الله أكرم هذا البلد هذه النعم العظيمة، ينبغي المسلم يشكر الله جل وعلا، وأن يثبت على دينه وعلى سنة نبيه. وأقول هذا الكلام لك وفق الله حتى رب أسرة، أن تبين حتى لبعض أبنائك. ترى أبناء اليوم يا أخوان ما هم على الذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين، اللي على يا أخوان الألعاب المعروفة وعلى هذا الأجهزة شيء. نسأل الله أن يحفظ أبنائنا، والله يا أخوان أسأل الله أن يحفظهم. إننا نخشى يخرج أجيالنا البله، وفي أجيالنا يا أخوان اللي ممكن يساقون لأي جهة وهم لا يشعرون مع أي فكر ضال. نسأل الله يجرنا وإياكم، وذلك ينبغي أنك تذكره وتحرص عليه وفقنا الله وإياك. حتى بعض أرباب الأسر وإن كان قل علمه يعطيهم توجيه، يذكرهم بهذه النعم. يقول الله جل وعلا: واذكروا نعمة الله عليكم. والله الرسول صلى الله عليه وسلم كان يذكر الصحابة رضي الله عنهم بشكر النعم. صلى الله عليه وسلم أن يكون هذه النعم من الشاكرين. بهذا الأمر يا أخوان بث العلم الشرعي وتذكر هذه النعم وفقنا الله وإياكم، يحصل المسلم الثبات على دينه وعلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. نحتاج وفقنا الله وإياكم في هذا الزمن حتى تتقى الألفة والمحبة أن نتجاوز كثير من الخلافات. يعني يا أخوان اللي يذكر بعض مؤتمرات المسلمين في كثير من المؤتمرات يبدأ في أي مؤتمر: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم، ثم يخرجون متفرقين. ما السبب في ذلك؟ كل حزب يرى بأن الحق معه فيريد أن يكون الحديث لما هو معه من الحق. سبحان الله العظيم، كل حزب بما لديهم فرحون. ولذلك إخوان ما شتت المسلمين إلا هذه الحزبية المقيتة. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. الله سمانا في الإسلام قال إيش؟ وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. نسأل الله يثبتنا لكم على دينه وعلى سنة نبيه. سمانا الله جل وعلا المسلمين، هو سماكم المسلمين قبل. ولكن هذه الحزبيات وهذا الشتات حتى يرى كل إنسان بأن ما هو عليه هو الحق جعلت الاختلاف بين المسلمين والشتات. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. اللهم ثبتنا على دينك وعلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. فينبغي المسلم في هذا الزمن أن يحفظ دينه وأن يحفظ سنة نبيه، وأيضا أن لا يقدح في علماء المسلمين بأسباب حزبية أو غيرها، بل يترك علماء المسلمين فقد مضوا إلى الله جل وعلا. وأيضا وفقنا الله وإياكم يتحدث بما في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وليعلم بأنه إنسان يعيش على منهج وعلى سنة، وأن العلماء المسلمين الأحياء منها الأمات قد من مضى فمضى إلى ربه، ومن عاش على سنة نبيه. صلى الله يثبت لكم على دينه وعلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. لكن ليس معنى هذا الكلام يا أخوان ألا يبين الحق للناس. لو ورد في كتاب من الكتب أو في قناة من القنوات مثلا كلام عن البدعة معينة أو شيء مخالف منهج على السنة والجماعة، فإنه يبين الحق بدليله ويرد. وليس معنى أنه يبين الحق ويرد بأنها قدح في هذا العالم، بل بيان الحق واجب والرد عليه واجب ببيان يعني ما يحصل. والمسلمون قد يحصل الإنسان خطأ وقد يخطئ جل من لا يسهو. نسأل الله أن ينصر دينه ونعلي كلمته إنه على كل شيء قدير. أقول وفقنا الله وإياكم. مما أقول في هذا الزمن خاصة أن نتجاوز الفتن التي بيننا. يعني يا أخوان الآن وتشعرون بهذا الأمر لما يحصل بين الإنسان وجاره مشكلة، أما تشعر بأنك تحس أنك مشغول ما أنت فيه من الغيظ والحقد حتى تصبح تتكلم مع نفسك وأنت في طريقك. خلافك مع أسرتك خاصة تجد الخلاف على وجبة على كلمة، لا إله إلا الله. متى يا إخوان نرقى بعقولنا؟ الأمور أهم من ذلك. والله يا إخوان يحاكي لهذا البلد أشياء أسأل الله أن يرد كيد الكائدين في نحورهم وأن يشغلهم بأنفسهم. هل بقى عندك وقت أنك تختلف مع أسرتك، تختلف مع أخوك، تختلف على وجبة يختلفون يتقاطعون ما غداني زي الناس، على كلمة من الأسرة المرأة كلمة وخلاف بسيط يجلسون. يعني نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. حتى الأجيال الناشئة هذا الحين نشأوا في عجب جعلهم يحملون هم. يرى والده ووالدته يختلفون على أشياء، يعني بدل ما تربيه على المستقبل، على تحمل المشاق، على الصبر، على الهمم العالية، تشغل تبين له أن ترى هذه القضية كبيرة، قضية يعني ما تسوى شيء بالبيت، تحطها في مخ هذا الناشئ أنها قضية كبيرة، بالأسابيع زعلان والأسرة مشتتة وفترة طويلة على شيء ما تافه ما يسوى.
على خلافات مع الجيران. يقول والله الذي لا إله إلا هو أن حضرنا يا أخوان في قضايا إصلاح إنها على شيء يا أخوان، نسأل الله العافية والسلام. وبعد ما يفكر يصحى الإنسان يقول كم كنت مخطئ إني أحمل الحقد على هذا الشيء التافه. فأقول يا أخوان ينبغي أن نتجاوز هذه الخلافات سواء الأسرية أو المجتمعية، وأن يعني نبث روح التآلف والتماسك من بدءا من الأسرة، خاصة في زمن يا أخوان فين أولادنا الآن؟ هذاك على جهاز الغرفة ذيك، وهذاك على جهاز، وهذا على جهاز. يعني استغفر الله يا أخوان، نخشى أن يصير مجتمعات متوحدة حتى في المناسبات الكبرى. مجتمع تحصل الإنسان حتى في الاجتماعات اللي يجتمعون بعد فترة ما تقابلوا فيها كل واحد على جواله. يا أخوان إذا نحن بحاجة أن نجمع أسرتنا ونذكر أبنائنا وبناتنا الأمور هذه، الألفة، المحبة، التقارب. هل لا سيحصل مستقبل يا أخوان العقوق، القطيعة، وإذا حصل العقوق حصل غضب الرب وتشتت الأسر والمجتمعات، وأصبحنا لقمة سائغة لمن يا أخوان؟ لأعدائنا. وأقول يا أخوان انتبهوا الله يفكم، كل إناء بما فيه ينضح. ما نستغرب من أعدائنا يتكلمون كلام سيء، ما نستغرب من أهل الشر أنهم يتطاولون على الإسلام، ما نستغرب من أهل الشر أن يكون لهم يعني يرفعون عقائرهم بالشر والفساد. لكن أنت كمسلم، يقول الشاعر، يقول حكمنا فكان العدل منا سجية، فلما حكمتم سال بالدم أبطح، ولا غرو هذا التفرق بيننا، فكل إناء بالذي فيه يضح. القلوب المسلمة السليمة كلامها، أدبها، تعاملها. حتى بعض الناس الآن يا أخواني يتعامل يغلط عليه شخص، ما هو شرط يا أخي أنك تخرج عن طوعك وتعامل بعتها كما يتكلم هو، تتلفظ تلك الألفاظ، بل عامله بما ما تربيت عليه وفقنا الله وإياكم من دينك ومن أصالتك ورسالتك ومنهج نبيك صلى الله عليه وسلم. فأقول يا أخوان، أعود فأقول ينبغي أن نذكر أجيالنا الألفة والمحبة والترابط على مستوى الأسر. وترى الأسرة يا أخوان لبنة المجتمع. تذكرون زمان يا أخوان وكبار السن يعرفون كل أسرة مترابطة، الجد والجدة والأب والأم والأولاد كلهم إيش؟ اهتمامهم واحد، حياتهم واحدة. تجد المجتمع كل القرية كلها ما شاء الله متماسكة، المجتمع كله إيش؟ لأن اللبنة الأصلية إيش؟ وقد حرص أعداؤنا وفطن أعداؤنا للسر يا أخوان في اختراق هذه الأسرة. أسأل الله أن يرد كيدهم في نحورهم. الله يحفظ مجتمعاتها يا أخوان. والله الذي لا إله إلا هو أنك تتألم. يعني يا أخوان ما لما نرى منحرف ونرى إنسان مثلا، ترى يا أخوان ما نخرج الرحمة بل نرحمه. كيف خرج؟ كيف أصبح يا أخواني يمارس هذه الأمور؟ كيف أخرج مجتمع تجد وراها إيش؟ فتن أخرجتنا، نسأل الله يثبتنا لكم على دينه. المرأة اللي نواة الأسرة كم يراد بها في هذا الزمن؟ الأسرة كلها. وهذه فكرة أعداء الإسلام، نسأل الله يجيرنا وإياكم. فرق إيش؟ تسد. نسأل الله أن يجمعني وإياكم على الحق وأن يحفظ هذه البلاد. فالحفاظ على الأسرة يا أخوان، وأن ترب أسرة أو مسؤول عن أسرة ترابطهم. قد تقول بعض الناس يا أخوان يعاني من اجتماع الأسرة، يعاني من استجابة الأسرة، المرأة والأولاد. ترى هذه المسألة تعرض لها نوح عليه السلام، يا بني اركب معنا، قال ساوي إلى جبل يعصمون. يعني النساء على مر التاريخ كانوا أعداء. والله يقول جل وعلا إن من أزواجكم وأولادكم إيش؟ عدو لكم فاحذروهم. لكن يبغى أنك تذكرهم وتصبر وتصابر. أسأل الله أن يوفق. والله جل وعلا يقول والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. إذا اجتهدت وجاهدت فإن الله بيكتب لك الأجر. وتروا بعض النساء وبعض الأولاد ما يرجع إلا بعد حين. والله يذكر لي أحد الأخوان يا أخوان سنين من المعاناة مع أبنائه، سنين يا أخوان، ويصلحهم الله في نهاية المطاف. لا تيأس. بعض الناس إذا تنصح أطلق الدعوات واللعنات على هذا الجيل أو على هذا الأسرة. نسأل الله يحفظه. وين الدعوة وين النصح يا أخي؟ يعني كأنك أنت اللي تنصر الدين بيد الحي القيوم عز وجل. أنت أدي اللي عليك. والله إذا علمت صدق نيتك فهداية ما هي عليك، على من؟ الله يقول في القرآن ولا تئش فلعلك إيش؟ باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمن هذه الحديث يا سلام. يعني تقتل نفسك يا محمد، هدايتهم بيد من؟ والآية الثانية فلا تذهب نفسك عليهم إيش؟ صحيح بعض الآباء أسأل الله أن يوفقهم ويشفي صدورهم يقوم بصلاح أبنائهم. يتألم على إيش؟ انحراف ابنه، يتألم ألم شديد. أسأل الله أن يصلح أبنائهم. قل آمين. بعض الأمهات
بعض الأخيار يتألم على يعني انحراف بعض أبناء بلده أو أقاربه، أسأل الله أن يشفي غيظ قلوبهم بصلاح هؤلاء الشباب والأبناء على كل شيء قدير. لكن يقول يا أخوان أد اللي عليك وسأل الله اللي يدرك، انصح وألف وفقنا الله وياكم. فإننا والله مطلوب منا في هذا البلد وفي هذا الزمن الألفة والمحبة والترابط. واللهم لك الحمد، كم من الدعوات التي حاولت تشتيت مجتمعنا في فترات مضت، والله يحفظنا جل وعلا بحفظه، ولا يحفظنا الا الله الذي لا اله الا هو. فلنواصل يا اخوان، ولنكن لبنة صالحة، ولنكن دعاة صالحين في لم المجتمع، لم الأسرة، لم المجتمعات. وفقنا الله وإياكم حتى نكون على خير وعلى سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لكم التوفيق والسداد. منها وفقنا الله وإياكم تجاوز الخلافات المجتمعية. إلى متى يا أخوان الإنسان يمسك الكبر؟ 30 40 50 سنة لئلا يتنازل، لئلا يسلم على جاره. والخلافات والله الذي لا إله إلا بعض الخلافات يا أخوان إذا صلح الناس ورجعوا الحق إنه يضحك على نفسه، يقول معلق هذا السنوات من أجل هذا الأمر. ترى الشيطان إذا علق الإنسان شيء كبر هذا الخلاف في نفسه. استعذ بالله من الشيطان الرجيم، الله يوفقك. وكن إن لم تكن مصلحا فكن صالحا، كن من يدعو المصلحين يصلحون. وقد سماها الرسول التجارة، الله يجعلناكم من أهل التجارة. قال صلى الله عليه وسلم يا أبا أيوب ألا أدلك على التجارة؟ شوف التعبير النبوي، مسألة تجارة. يا أبا أيوب ألا أدلك على التجارة؟ قال بلى يا رسول الله. قال تقارب بين الناس إذا تباعدوا. تقارب بين الناس إيش؟ الله يفك كلمة طيبة برسالة، يعني نصيحة، بإرسال من يصلح بين الناس. ترى يا أخوان الفرقة والله ما هي جيدة، والله يا أخوان الفرقة بين الأسر بين الأرحام لأن فيها لعنة. ناس الآن أرحام ما يتزاورون يا أخوان، ناس أرحام ما يتزاورون. ليه؟ إنسان ما يزور أخته ولا يزور أخاه ولا يزور قريبه سنين يا أخوان. إيش يقول الله في سورة محمد؟ أفعسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك إيش؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى إيش؟ تجي تقول يا أخي اتق، قال يا رجال ما دريت ايش سوى، على طول شوف الآية تتحقق فيه. أصمهم وأعمى إيش؟ يا أخي أخوك يا أخي قريبك، قال يا رجال لا تكلم في الموضوع هذا، أرجوك قفل الموضوع، لا يمكن هو اللي سوى سبحان الله يا أخواني. الله يقول جل وعلا قد كان لكم في رسول الله أسوة إيش؟ حسن. رسول الله السلام على رقبته، قالوا يا ساحر يا كاهن يا مجنون، يسحبون رداءه. تعرض اللهم صل وسلم عليه. ومن هو الرسول؟ ما هو مثل واحد منا، الشخصية الأولى في التاريخ اللهم صل وسلم عليه. لو واحد مجلس قال لك يا كذاب، نطيت وطالبت حقوق وتكلمت وطلعت كيف أنا كذاب؟ أنا ليه؟ كيف يقال يا محمد اللهم صل وسلم يا ساحر يا مجنون يا كاهن اللهم صل وسلم. في نهاية المطاف عرف أنها دنيا، وعرف أنه ما يدعو نفسه ولا ينتصر نفسه وراء الخصوم بين يديه، وممكن يقتضي فيهم في ساعة قد أنهاهم كلهم هذا المجرمين اللي آذوه. يا معشر قريش ما تظنوني فاعل بكم. الله يجمعنا وإياكم به في الجنة، اللهم اجمعنا به في جنات النعيم. يا معشر قريش ما تظنني فاعل بكم. قالوا أخ كريم وابن أخ كريم. قال اذهبوا فأنتم الطلقاء اللهم صل وسلم عليه. وعبر في التاريخ للصحابة والتابعين. نتجاوز هذه الخلافات الله يفكم. ترى يا أخوان التذكير مهم، أن تعرف في بلدك في قريتك من متخاصمين ما ذكرهم، ما هو شرط يوم يومين، ذكرهم دايم. تكفى يا أخي لا تلقى الله وأنت قاطع، ما ترفع عملك موقف عملك يا فلان يا فلان، ذكر لعل الله يفتح عليه يوم من الأيام. ذكر فإن الذكرى تنفع من هذا القرآن يقول ذكر فعل أمر، وجاب التأكيد فإن نون توكيد أو إن أداة توكيد، فإن الذكرى تنفع من الله يجمعناكم على الهدى. بعد هذا الأمر يا أخواني إذا اجتمعت الأسرة واجتمع المجتمع اجتمعت الأمة كلها على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. صلى الله يجمعني وإياكم على الهدى. هذا أمر مهم وفقنا الله وإياكم. ونقول الله يوفقكم. ولعلي أختم بحديثي إياك ثم إياك، إياك ثم إياك أن تكون داعية فتنة برسالة تثير الفتنة، أو رسالة يعني تثير الفرقة، أو رسالة تقدح في فلان أو فلان. بل اتق الله، أمسك لسانك في زمن الفتن.
وربما من تصورك وحماسك توقع أن هذا الكلمة نصر للدين وهي تثير فتنة أو تثير فرقة. فاتق الله جل وعلا، يعني قل الحق أو اصمت، أو ليكن فيك خير وتنقل خير، أو اتق الله، فإن في هذا الزمن دعاة ينقلون تلك الكلمات وتلك العبارات وتلك التغريدات التي تشتت هذا المجتمع. أسأل الله أن يحفظنا لكم بحفظه. القضايا اللي تحصل على مستوى هذا المجتمع، يعني مجتمعنا هذا خاصة، قضايا معينة سواء دولية أو سياسية، أو هذه قضايا شيء ما دخلت في يديك ولا دخلت فيه، يعني أمسك لسانك وفقك الله واحفظ نفسك، والأمر اتركه المن لله الذي لا إله إلا هو. ولا يكون هذا يا أخي يعني مصدر إحن في قلبك أو فرقة أو يعني غيظ، ثم تكون إنسان يا أخوان نكون مجتمعنا مشحون ضد علمائه أو ضد ولاته أو ضد هذا البلد المبارك. يصبح يوم من الأيام يا أخوان العوبة في يد غاز أو مجرم. أسأل الله أن يحفظنا وإياكم. بل أسأل الله جل وعلا لهذا البلد خاصة أن يحفظ الله بحفظه، وأن يكلأ برعايته، وأن يحفظ عليها أمنه واستقراره، وأن يرينا الحق حق ويرزق اتباعه، ويرينا الباطل باطل ويرزق اجتنابه. ادعو الله أكثر من الدعاء، فإن هذا والله هو السلاح في هذا الزمن، في سجودك، في خلواتك. والله يا أخوان عوام المسلمين من العوام في هذا الزمن يدعون يا أخوان، أسأل الله لهم التوفيق والسداد، والله أن يدعون لهذا البلد بالصلاح والاستقرار، وهم عوام مدرسة. ومن يا أخوان المتعلمين من لا يدعو بل ادعو وأكثر من الدعاء، وأكثر وفق الله من هذا الأمر، ومن حتى يجمع الله الشمل على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأعود فأقول يا أخوان نحتاج في هذا الزمن أن لا يفتح الإنسان أذنه لكل داعية شر أو داعية فتنة، ولا كل ما يعرض يشاهد، ولا كل ما يكتب يقرأ، بل انتبه كيف تكون. حتى الجروبات الموجودة الآن يا أخوان، المجموعات الآن موجودة، والتغريدات والرسائل عبر الجوال، حتى أنت انتبه الله يوفقك أنك تكون إيش، لا يكون لك يد في فتنة ولا يد في فرقة ولا يد في شر، بل كن كما إن من كان يؤمن فليقل خيرا أو ليصمت. أسأل الله يجعلنا لكم موفقين. كن مصدر خير في أسرتك، في مجتمع. عندنا الآن على مستوى أسرنا يا أخوان تحصل الأسرة ما شاء الله مستقرة، واحد هناك لا ناقة لها ولا جبل، يتكلم كلمة أصلا لا هو مسؤول عنها ولا يحتاج أنه يتكلمها، يرميها كذا بغير وعي تثير فتنة. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم. والإنسان يا أخوان يصمت أحيانا ويستشير العلماء والعقلاء، وفقنا الله وإياكم. وعندنا والله الحمد في هذا البلد من العقلاء والعلماء ما مكنهم الله جل وعلا من العلم والعقل والتدبير. أسأل الله جل وعلا أن يحفظهم بحفظه. في ختام هذا الكلمة لا يسعني إلا أن أشكر الله الذي لا إله إلا هو على نعمه العظيمة وعلى جسيم. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام ونعمة القرآن ونعمة الأهل والمال والمعافاة ونعمة الأمن والأمان. اللهم لك الحمد والشكر. ثم أشكر الله جل وعلا على ما من علينا في هذا البلد بالاجتماع والألفة والمحبة التي لا يشهدها أي بلد، فاللهم لك الحمد والشكر. ثم أشكر الله جل وعلا لأنه يكون من يحبون الله ورسوله على منهج أهل السنة والجماعة، لا نسب السلف الصالح كما يسبه الفرق المنحرفة. اللهم لك الحمد لجعل في قلوبنا قول الله جل وعلا ولا تجعل في قلوبنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. الله لا يجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم لك الحمد إنك من قلبك صافي على المسلمين، هذه نعمة، فاللهم لك الحمد. ثم ادعو الله جل وعلا أن يحفظنا بحياكم بحفظه، وأن يكلأ وياكم برعايته، جعلنا وياكم من عباده الصالحين، وأن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وبطن. قد قلت ما قلت، فإن قلت حقا فهو من الله جل وعلا، وإن قلت غير ذلك فأسأل الله أن يغفر لي ولكم، فهو مني نفسي من الشيطان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا